السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، چلتے چلتے ماہ شعبان میں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شعبان میرا مہینہ۔ آپ لوگ چلتے چلتے اس ماہ مبارک کی خوب برکتوں سے مالا مال ہو جائیے، اور آج خاص کر شنیوار کے دن، ہفتہ کے دن، آپ اس دعا کو، اس سورہ مبارکہ کو ضرور سنیں۔ انشاءاللہ بے حساب انگنت کم سے کم 10 ایسے بڑے بڑے راز اس کے اندر پوشیدہ ہیں۔ بے حساب مرضوں کا علاج چھپا ہے، بڑی سی بڑی مصیبت کا توڑ اس دعا کے اندر، اس سورہ مبارکہ کے اندر موجود ہے، جس سورہ مبارکہ میں بہت سارے نبیوں کا ذکر ہے، بہت ساری مصیبتوں کا حل موجود ہے۔ انشاءاللہ آپ چاہیں جس مقصد کے لیے سننا چاہیں سن سکتے ہیں، پڑھنا ضروری نہیں ہے۔ کچھ لوگ اگر پڑھنا نہیں جانتے ہیں، ان کے لیے پورا موقع ہے، پورا آپشن ہے۔ وہ یہ نہ سوچیں کہ ویڈیو آج کا ہمارے لیے بالکل بیکار ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ انشاءاللہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ بننے والی ہے، تو اس ویڈیو کو ہماری ماں بہنیں بھی سنیں، مرد حضرات، بزرگ، بچے سبھی سنیں، اور سنتے سنتے جو مقصد اپنے دماغ میں رکھیں انشاءاللہ قبول ہوگا، وہ آپ کی حاجت ضرور قبول ہوگی، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا شعبان میرا مہینہ۔ انشاءاللہ تو جو انسان اس دعا کو، اس سورہ کو سنے گا، اللہ پاک اس کی تمام حاجتیں قبول فرمائے گا۔ گھر کی تمام تنگ دستیاں، رزق کی تنگی، مال و دولت کی تنگی، کاروبار کی پرابلم، یا بے اولادی، یا جادو ٹونا، یا گھر میں کوئی نشہ کرتا ہے، برے کام کرتا ہے، اس سورہ مبارکہ کو سن لے۔ گھر کا کوئی بھی انسان اور برے کام کرنے والے کو پانی پر دم کر کے پلا دے، 24 گھنٹے میں رزلٹ دیکھ لے، کبھی بھی وہ ایسا کوئی گناہ نہیں کرے گا۔ تو آپ لوگ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ اس سورہ کو، اس دعا کو سننے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتا، کبھی اسے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا نہیں پڑتے۔ آپ لوگ آزما کر دیکھ لیں، آج ہی آزمائیے، اب جی لگا کر اور دل لگا کر اس سورہ کا نام آپ کاغذ اور قلم لے کر کے ضرور لکھیں۔ پارہ نمبر 12 میں سورہ کا نام ہے سورہ یوسف، جس میں کئی نبیوں کا نام، کئی نبیوں کا ذکر موجود ہے۔ آئیے ان تمام فضیلتوں کے ساتھ انشاءاللہ قرآن پاک کی تلاوت بھی سناتے ہیں۔ پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے، گزارش ہے، چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا، ویڈیو کو لائک کر دینا، ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شعبان کے مہینے میں نیکی سمجھ کر ضرور ایک دوسرے تک شیئر کیجیے گا۔ اللہ پاک اس کی بھی آپ کو نیکی عطا فرمائے گا۔ تو آئیے اب دل لگا کر سن لیجئے اسی سورہ کی تلاوت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام را، تلک آیات الكتاب المبین، انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، نحن نقص عليك حسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين، إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين، قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين، وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم، لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين،
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعد السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمن على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلأب وإن له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهب به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عنده متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا بضعة والله عليم بما يعملون. شروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته يكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما ولغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها
إن كان قميصه قد من قبل فكذبت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه وأكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكله الطير منه نبئنا بتأويله إنا لنراك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحب السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا
وأما الآخر فيسلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 إجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فارسلون. يوسف أيها الصديق وافتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تزرعون 7 سنين دابا فما حصدتم فذروا في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. وقال الملك ائتني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حسحس الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتني به يستخلصه لنفسه فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف وقد خلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهزهم قال أتوني بأخ لكم من أبيكم لا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بدعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بدعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بدعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما أتوا موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. فلما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها فإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف أبى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. وبدا بعويتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدها مكانه
إنا نراك من المحسنين قال معاذ الله أن نأخذ إلا ما وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون صدق الله